بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. فخامة رئيسة الاحتفال والحشد الكريم من العلماء والمفكرين، أحييكم تحية مباركة، تحية عطرة، تحية زكية، فأقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. قد وفقني الله سبحانه وتعالى أن أشارك في خدمة اللغة العربية وأكون معكم في هذا الملتقى المبارك والمنتدى الأدبي. وأكرمني الله سبحانه وتعالى بأن أقدم إلى كرمائكم نبذة من الخواطر وجزءا من المشاعر وشيئا من الأحاسيس عن آفاقية اللغة العربية وخلودها إلى يوم يبعثون. كما تعلمون جيدا إن موضوعي في هذا المنتدى الأدبي الجامعة الإسلامية إشاعة العلوم الكلكوة أكبر مركز لتعليم اللغة العربية في المنطقة. فأقول دور علماء مهاراشترا في ترويج اللغة العربية. لما كانت اللغة العربية لغة القرآن والحديث الشريف ولغة التراث الإسلامي العظيم ولغة الحضارة والثقافة، شعر علماء الولاية ومفكروها بمسؤولياتهم نحو هذه اللغة الكريمة، فبذلوا جهودا مضنية في تطويرها وترويجها في المنطقة، وألفوا كتبا في مزاياها وخصائصها المتنوعة. ولاية مهاراشترا هي ثالث أكبر ولايات